Hi. Hey. Welcome. Welcome, welcome، شلونك؟ تمام الحمد لله. عارف اللعبة، انه اذا خسرت اطلب طلب، واذا انا فزت تطلب طلب، تمام؟ Okay، بس نبي لعبة الاسماء. Okay، بس اسماء مش English يعني. لا، عربي عربي. Okay، عربي. سعد. بس لحظة لحظة، بس ثواني. شباب، مع احتراماتي لكم، انتم بالبث مالتي، يعني رجاء ما حد يتكلم على الولد، مثل ما مأذي واحد بيكم ما حد يتجاوز عليه بالبث مالتي، تمام؟ ما اعتقد اذى واحد او سب واحد او okay لحظة. اقسم بالله اي واحد يسوي شيء يمسه بحرف او يسب block، تمام؟ كل واحد حر بشخصيته وبتصرفاته. لا تصيرون انه بداخلكم انتم انبياء، من الخارج داخلكم اسود. ما عليك بيهم خوي، okay؟ Okay. اللي يسب باعتبار سب، انتم داخلين البث. خليك انت احسن من عندي ذا. Okay كمل حبيبي، اسف انه اعتذر. Okay، سعد. نعم. مصطفى مو وياك، ويا الكل. نورة وعليكم. Okay يلا قول الاسم. احمد. سريع، لا باع، اذا احسب للخمسة انت خسران، تمام؟ لازم سريع. ماشي ماشي سريع. Okay يلا قول الاسم. سعد. سعد. داوود. دحام. محمد. دلال. لمياء. أسيل. لما. What؟ ماكو لما. ليش ماكو لما؟ What what؟ اسأل ال comment، في اسم اسمه لما؟ Okay شوف ال comment لو احنا عند اسم لما صح او غلط. Okay. أميرة. ها هند. داليا. داليا ألف. أسعد. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. خلاص خسرت. سبعة. عبرنا الخمسة خلاص. Okay يلا. الطلب glass مال مي وديره هيك على شعرك. طلب so easy يعني. Just glass water وديره هيك على شعرك، easy الطلب. Glass water على شعري؟ اي طلب سهل. تبي تصب ماي على شعري؟ اي هيك مي هيك على راسك. كافي؟ كافي. ما يخربوا. Do it. Exactly. السلام عليكم، شلونك انت؟ You good. عايشة thanks. شباب نورتوا اللي دخلتوا. شباب اللي ما مسوي share خليه يسوي share. شلون I can't hear you, okay؟ سوني ارجع.